السلام عليكم. دخلت انام من دقايق بسيطة كده وبعدين بفتح الموبايل وابص بصة فلقيت صديقي القس البروتستانتي اللي تلقى صفعات متتالية ومتوالية ومتحازية ومتوازية في الفيديو اللي ردينا بيه عليه من كام يوم. هو والقس البروتستانتي لقيته ان هو كاتب منشور بيرد على الفيديو ده او بيتكلم على الفيديو ده. فباختصار يعني بدأت ان انا اكتب منشور للرد في الصفحة، يعني عشان انا في حسابي الشخصي محظور. فقلت طب ليه ما نخلي الموضوع ده فيديو، يبقى فيديو خفيف كده سريع ان شاء الله. هو في المنشور بتاعه بيقول الآتي: مساء الورد، داعية مصري له إجازة في حفظ القرآن يفتي حضرته في علم المخطوطات ويتحدى خبراء هذه المادة، يعني بصفته خبير يعني، بل يعلمنا ما لا نعلمه نحن المتخصصون في هذا المجال. هو بيعتبر نفسه متخصص وما ينفعش ان انا اعلمه. تمام. والغريب أنه في كل حلقاته على اليوتيوب لم يقدم لنا رقما علميا لمخطوط واحد للقرآن، بل يأخذ كل معلوماته عن عمنا جوجل. ده مش صحيح، لأن أنا في الفيديو، حتى الفيديو اللي أنا رديت عليه، الفيديو اللي أنا رديت بيه عليه ساعة و13 دقيقة، ذكرت تقريبا 10 مراجع أو أكثر، مش متذكر يعني، ذكرت مراجع كتير. طيب هل دي روش ونسيدة من جوجل يعني، ولا ده مرجع علمي محترم؟ طيب المراجع التانية هل هي برضو مجرد مقالات مجهولة في جوجل، ولا لأشخاص معروفين وعلماء ثقات، علماء كبار ومتخصصين في مجال المخطوطات؟ طبعا هو بيوهم الناس ان انا باخد من جوجل. طيب انا باخد من جوجل، رد على كلامي. لان مجرد انك تدعي ان فلان بياخد من جوجل، ده لا يعني ردا، ده مش رد، انت بس بتدلس على الناس. انا باخد من جوجل، رد على كلامي. طيب المراجع اللي انا ذاكرها دي كلها، دي برضو يعني من عمنا جوجل برضو زي ما انت بتقول، ولا دي مراجع معناها ان انا قرأت هذه المراجع او تصفحتها على الاقل؟ فانت رد على كلامي. مش هتقدر ترد لان انا كل حرف قلته في الفيديو كان بمرجع. انت بتدعي انك متخصص وخبير، انا اشهد انك متخصص، لكن متخصص في حاجة واحدة بس: متخصص في الجهل وفي الكذب. وده اتضح من الفيديو. كل كلمة انت قلتها طلعت كلمة سطحية جدا، طلعت شبهة واهية جدا يرد عليها اي انسان، وانا بالفعل رديت عليها بسهولة شديدة الحمد لله. كل حرف زي ما قلت موثق بالمراجع وبالادلة، وذكرنا جداول العلماء عن المخطوطات، وذكرنا كلامهم عن مخطوطات القرآن، فده مش كلامي. عموما هو بيكمل بعد كده ويقول الآتي: ثم يقوم بعد ذلك باستعراض عضلاته المعرفية لتعليم أناس قليلي الخبرة أمثالي في هذا المجال. وحاطط 3 علامات تعجب. أنا أصلا ما بعتبركش قليل الخبرة، أنا بعتبرك عديم الخبرة وعديم العلم، قليل العلم جدا. يعني أنت عندك معرفة سطحية بالمخطوطات، وهذه المعرفة مليئة بالأخطاء ومليئة بالكذب ومليئة بالجهل. فأنا بحاول أوضح للناس ان انت بتكذب، وعرضت الادله اللي تثبت ده. انت اطلع رد على ادلتي، لكن ان انت تتكلم عن شخصي وان انا باخد من جوجل وباخد من كذا، طبعا انا مش عارف لسه مبلول ولا ايه عشان لسه غاسل وشي بس. بغض النظر يعني، بقول لكم كنت هنام بس قمت قلت اعمل الفيديو على السريع يعني. لان الفيديو ما فيهوش حاجه، يعني هو ما قالش حاجه كلام علمي يستحق الرد، لان هو ما عندوش ماده علميه. المهم هو بيكمل وبيقول: في بداية فيديو له عن مخطوطات القرآن والكتاب المقدس طرح 7 نقط تتعلق بهذه المادة، وكل المعلومات التي قدمها لجمهوره تفيد أنه سمع فقط ولم يرى بأم عينه مخطوطة واحدة في حياته. يا سلام. هو أنا عشان أتكلم عن مخطوطات القرآن يبقى أنا لازم أكون مسكتها بعيني بأم عيني. ما ينفعش مثلا إن المخطوطة، لأن أغلب المخطوطات متاحة على النت، المواقع العلمية والعلماء اللي درسوا المخطوطات نشروا كثير منها على النت. ما ينفعش ان انا ادرس اللي على النت ده، لازم ان انا اشوفها بعيني. واخد بالك؟ طيب المخطوطات اللي انت ما شفتهاش بعينك، ما هو انت اكيد ما شفتش كل المخطوطات، ازاي تتكلم عنها؟ بنفس المنطق يعني. طيب علماء المسيحية اللي بيتكلموا عن مخطوطات الكتاب المقدس، ازاي يتكلموا عنها وهم ما شافوهاش بأم اعينهم؟ ده يعني كلام سطحي وكلام ساذج جدا. انت بتفترض ان الشخص عشان يتكلم عن مخطوطات القرآن لازم يكون شافها بعينه، ما ينفعش يكون مثلا درسها حملها من على النت من مواقع معتمدة. ما بنقولش من مواقع مجهولة، لا، ده من مواقع علمية معتمدة بتنشر المخطوطات وبتنشر أرقامها العلمية وتعريف بيها، العلماء نفسهم بينشروها. كل ده بالنسبة لك مش مهم.
انت بس عشان اتيحت ليك الفرصه ان انت تشوف مخطوطه ولا اتنين ولا تلاته ولا 10 ولا 100، فخلاص بتفترض ان انت الوحيد اللي من حقك تتكلم عن المخطوطات. لكن كل الناس اللي تدرس المخطوطات بطرق اخرى ما لهمش الحق، بتصادر عليهم. انت بتفترض او بتعتبر نفسك متخصص وخبير وعالم وعلامه، وانت ولا اي حاجه من الحاجات دي. وده اثبتناه، ما بقولش كده مجرد ادعاء، لكن اثبتنا ده في الفيديو اللي ردنا فيه عليك انت والقس البروتستانتي. بعد كده بيكمل وبيقول: وكل نقطة من السبع نقط اللي هو بيتكلم عنهم تحتاج لحلقة كاملة لتفنيدها وكشف زعمه. طيب منتظرينك. انا جبت ادلتي، انت هات ادلتك ورد عليا. حتى انا قلت في الفيديو: بيننا وبينكم المراجع. انا جبت كل كلمة بقولها، جبت مرجع واثنين وثلاثة عليها. انت كل كلمة بتقولها مفيش ولا مرجع بتقوله. فانا منتظرك، اطلع كده ورينا التخصص والعلم بتاعك ورد. رد بالمراجع، مش كلام سطحي ساذج زي الفيديو اللي فات. بيكمل وبيقول: يقول هذا الداعية، إذا كان فعلا داعية وأنا أشك في ذلك، ماشي كتر خيرك، شك زي ما أنت عاوز، لكن شكك لا يغير من الحقيقة شيء. لا يغير إن أنا صفعتك صفعات كثيرة في الفيديو، صفعات علمية، إحنا ملناش في العنف، صفعتك صفعات علمية في الفيديو اللي برد فيه عليك. اطلع رد عليه. لكن انت تدعي داعيه مش داعيه، انا ما قلتش انا داعيه اصلا ولا قلت اي حاجه. لابس بنص كم اهو وطالع، يعني مش لابس عامه ولا لابس اي حاجه، طالع انسان طبيعي، لكن انسان طبيعي بستخدم الادله والمراجع. انت ما بتستعملش حاجه من الحاجات دي. فدعك من شخصي وتحدث عما اقوله. ما تتكلمش عن شخصي. انا ممكن اطلع اتكلم عن شخص اقول ده ما بيعرفش يتكلم كلمتين على بعض، بيقعد يتهته في كلام، او لغته عربيه مش عارف ايه. ما ممكن اقول الكلام ده يعني، ممكن اقول كلام كتير عن شخصك. لكن انا ما بتكلمش عن شخصك، انا بتكلم عن الكلام اللي انت بتقوله. بغض النظر يعني، الشخصنه يجيدها كل الناس. يقول: قال في عرض النقطة الأولى: إن اليهود والنصارى لا يعتمدون على الحفظ في توثيق كتبهم المقدسة كما هو الأمر عند المسلمين، وهذا غير صحيح. وقدمت له فيديو عن صبيان يهود مغاربة يحفظون النصوص المقدسة عن ظهر قلب كما كنا نحفظ القرآن عن شيوخنا رحمة الله عليه. طبعا انت ما تحفظش القرآن ولا حاجة، انت لو بتطلع تقول آية ما تعرفش تقولها. هو بيقول ان رد على كلامي لما انا قلت ان اليهود والمسيحيين مش حافظين. طيب ما انا رديت عليك. يعني انا في الفيديو رديت عليك وقلت ان الفيديو اللي انت جايبه لاطفال ماسكين كتاب في ايديهم، وفيديو ثواني فقط، فانت بناء على ايه قلت ان الاطفال دي بتحفظ التوراة؟ عرضت لك فيديو في رد لاطفال يهود اخرين ماسكين الكتاب وعمالين يقروا منه، يعني بيتعلموا القراءة. فانت بناء على ايه افترضت من هذه الثواني ان هؤلاء الاطفال يحفظون التوراة، مش مجرد قراءة زي ما هو ظاهر؟ وطالبتك بأدلة كثيرة، طالبتك قلت لك أثبت إنهم بيحفظوا. لن تستطيع. أثبت إن هذا الحفظ قديم، إن الأطفال أو اليهود بيحفظوا من زمان، مش الموضوع ده حديث. أثبت إن هم بيحفظوا التوراة كاملة مش مجرد نصوص. أثبت وجود سند متصل. ما أثبتش. أنت كل دليلك، وشايفين الدليل القوي جدا، كل أدلته أطفال صغيرين أو فيديو الأطفال قاعدين بيقروا بيهزوا نفسهم كده، ده دليله إن اليهود عندهم حفظ للتوراة. طبعا انت لو عندك ادله زي ما انا قلت في الفيديو، لو عندك ادله هتعرضها. لو عندك ادله من الكتب ان اليهود عندهم حفظ للنص كنت عرضت هذه الادله، لكن ليس عندك اي دليل. انا قلت الكلام ده واكثر منه في الفيديو اللي برد فيه عليه. طبعا انت ما ردتش على ردي عليك، انت طلعت تقول نفس الكلام. بعد كده بيقول، ودي النقطه اللي ضحكتني بصراحه يعني، بيقول: وقدمت له سلسلة أسماء المراتب عند رجال الدين اليهود المغاربة كالحزان والحاخام وحرمبام، اللي قالها وهو متلعثم، وعلقت عليها وقلت مفيش حاجة اسمها حرمبام، في حاجة اسمها بتنجان بس، باذنجان بس. وقلت له أتحداك إنك تجيب أي مرجع يثبت إن في حاجة اسمها حرمبام، رتبة يهودية اسمها حرمبام. هو قال في رتبة اسمها حرمبام. قلت له أتحداك إنك تجيب مرجع واحد بيقول الكلام ده. فالمفروض ان هو في رده هيجيب لنا بقى المراجع ويرد علينا. فقال الآتي: فتهكم صاحبنا من هذه الكلمة الأخيرة وقال عنها الباذنجان دون أن يعلم أن هذه الكلمة حاء وراء وميم وباء وميم، وكاتب بالعبري هرمبام، هي اختصار لعبارة الحكيم الطبيب بين قوسين الطبيب الرابي موسى ابن ميمون أو رمبام. مش عارف حاطط بعدها سفريم، ايه علاقة سفريم باللي احنا بنقوله يعني؟ هو اي كلام عبري كده وخلاص عشان يخدع الناس. طيب هنا في نقطة مهمة، كلمة هرمبام العبرية اللي هو كاتبها
اول حرف هاء. جه هو في التعريب بتاعها اللي هو الحروف المفرقه اللي هو كاتبها، كاتب حاء مش هاء، والهاء اللي في العبر دي اداه التعريف، يعني قال رمبام، لكن هو حول الهاء لحاء، حرمبام. يعني انت حتى لو قلت هرمبام كنت ممكن امشيها لك، مع ان رمبام ده اسم شخص او لقب شخص، مش لقب او مش رتبه دينيه، لكن هو خلاها حرمبام. يعني انت حتى الكلمه العبريه اللي انت كاتبها انت مش عارف حروفها. الكلمه العبريه اول حرف هاء، انت كاتبه حاء، وطلعت في الفيديو قلت حرمبام، وهي هرمبام بالهاء، الهاء اداه التعريف. والطريف ان في كذا اخ او كذا واحد ما اعرفش اديانهم ايه في التعليقات عنده، والظاهر من تعليقاتهم ان هم موالين ليه يعني، كاتبين بيصححوا له، كاتبين له اهو، ثانيه واحده، للتصحيح: هاء راء ميم باء ميم. الهاء تفيد التعريف باللغة العبرية. والرابي الحخام مشي بن ميمون كان طبيب صلاح الدين الأيوبي. وواحد تاني بيصحح له نفس الخطأ، كاتب للتصحيح: هرمبام بدل حرمبام، هاء بدل حاء. فهو طلع في الفيديو الأساسي قال إن في رتبة اسمها حرمبام، قلت له ما فيش رتبة اسمها حرمبام، وأتحداك تجيب مرجع بيقول الكلام ده. طلع راح كاتب لنا الكلمة العبرية كتبها صحيحة، لكن طبعا أغلب الناس عنده ما تعرفش عبري، ده طبيعي يعني، مش لا يعيبهم إن هم ما يعرفوش عبري يعني. لكن لما كتب التعريف بتاعها كتبوا غلط، كتب لهم حاء راء ميم باء ميم حرمبام، وهي هرمبام. فطبعا هو بيحاول يفلت من الورطه اللي هو وقع فيها في الفيديو الاول، لما قلت له انا اتحداك ان انت تثبت ان في كلمه زي كده او في رتبه كده. فطلع كتب الكلمه العبريه وكتب النطق العربي مزور ومحرف، ودي عادتهم في التحريف. فهو بيقول ان الكلمه دي هي اختصار لعباره الحكيم او الحخام، يعني الرابي، او هي المفروض الرابي موسى ابن ميمون رمبام. فكلمة رمبام زي ما انت كاتب بنفسك ده لقب لموسى ابن ميمون، هو مش لقب قوي يعني، احنا ممكن نقول هو اختصار لاسمه. يعني رمبام اول حرف فيها هي اسمها رمبام، خلينا نقول هرمبام، الهاء أداة التعريف ال، نشيل ال دي. الراء اختصار لرابي او رباي، الميم اختصار لموشي، الباء لبن ابن يعني، الميم الأخيرة اللي هي اختصار ميمون، فهي اختصار الحقام أو الحبر موسى ابن ميمون. مش رتبة علمية ولا رتبة عند اليهود، ده لقب أو اختصارات لاسم شخص اسمه موسى بن ميمون معروف طبعا، وأنا ترجمت كثير من كتب اللغة العربية. زي مثلا عندنا راشي، راشي ممكن هو يطلع يقول رتبة يهودية بنفس المنطق، يعني خلى رمبام رتبة يبقى راشي رتبة. راشي هو اختصارات لواحد من علماء اليهود الكبار، هو الرباي او الرابي شلومو ابن يتسحاق. الراء رابي، الشين قلنا راشي راء شين ياء، الشين هي شلومو يعني سليمان، الباء ابن الحرف الاخير راشي ياء يتسحاق يعني اسحاق، سليمان ابن اسحاق او شلومو ابن اسحاق من علماء اليهود الكبار. لو فتحنا هنا يعني اختصارات كتير جدا. ده كتاب طبعا هو الكتاب ده كتاب كويس جدا، كتاب علمي يعني، اسمه قاموس المختصرات العبرية للدكتور شعبان محمد سلام، كلية اللغات والترجمة جامعة الملك سعود، في صفحة 236. أنا قبل التصوير رحت فاتح الكتاب بسرعة يعني، طبعا هي أصلا مش محتاج، الموضوع مش محتاج توثيق يعني، هو ذكر الكلام ده، لكن أضاف لي إن يعني هو قبل ما نقرأ الكلام اللي في المرجع هو كاتب إيه؟ كاتب: وأصبحت هذه الكلمة مرتبة علمية كالناس كذا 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 عند كبار رجال الدين اليهود عندنا في المغرب، تيمنا بهذا العالم الجليل موسى بن ميمون. وأنا أتحداه مرة تانية وتالتة ورابعة إنه يجيب مرجع أو كتاب بيقول إن رمبام أصبحت رتبة علمية زي ما بيقول، يعني هو بيقول أصبحت هذه الكلمة مرتبة علمية عند كبار رجال الدين اليهود عندنا في المغرب. أتحداه أن يثبت هذا الكلام. يعني هو اعترف أن رمبام هي لقب موسى بن ميمون، أو هي اختصارات لاسم موسى ابن ميمون، ثم كذب وادعى أن هذا الاسم أصبح رتبة علمية عند يهود المغرب. وأنا أتحدى أن يثبت هذا الكلام، لكن هو لن يستطيع أن يجيب، لن يستطيع أن يعطينا مرجعا واحدا يثبت به أي شيء من كلامه. في صفحة 236 من هذا الكتاب بيبدأ الصفحة الدكتور شعبان، أتمنى الكلام يكون واضح، في بداية الصفحة خالص هنا أهو مكتوب رمبام بالحروف يعني، وتلاحظ هنا في علامة كده قبل حرف الميم الأخير، العلامة دي معناها إن ده اختصار،
وكاتبين بعدها الدكتور كاتب بعدها رابي موشي بن ميمون، اللي هو الرباي موسى ابن ميمون، وكاتب بعدها بالعربي رابي موشي ابن ميمون. وهتلاقي تحتها اختصارات كثيرة أخرى لحخامات كثيرين. فهل دي نقول ان هي رتب او اصبحت رتب؟ طبعا ما فيش الكلام ده، مجرد اختصار لاسم شخص، مجرد اختصار لاسم شخص. طبعا انا اعرف الرمبام كويس جدا، هو متصور ان انا ما اعرفوش، لكن انا اعرفه كويس جدا ومش محتاج اثبت ده يعني، لان معرفتي او عدم معرفتي لن يغير في الموضوع شيء. فهو بيختم الكلام بيقول ان موسى ميمون كتب اكثر من 163 كتابا في تفسير المشناه فقط. هو عنده طبعا المشنة توراه، وعنده دلائل الحائرين، وعنده كتب كثيرة يعني. وابنه الحخام ابراهيم بن موسى بن ميمون له كتاب كفاية العابدين، وهذا الكتاب ترجمته ايضا للغة العربية، وهو كتاب فقه يهودي، واقتبست منه بعض الاقتباسات في فيديو سابق. هحط لكم الفيديو فوق هنا في الوطاء اللي هنا او اللي هنا. كان بيتكلم عن الاسلام وعن المسيحيه او عن المسلمين والمسيحيين، فبيقول ان المسلمين هم مش عبدة اصنام وموحدين، لكن المسيحيين عبدة اصنام واوثان. المهم يعني بيقول فعند المصريين مثل يقول اللي ما يعرفش يقول عدس، وانا اقول اللي ما يعرفش يقول باذنجان. وانت فعلا مثال متجسد على البتنجان، البتنجان الاقرع اللي مش فاهم اي حاجه. مفيش مراجع. لاحظوا يا اخوه ان كالعاده مفيش اي مراجع، هو كل كلامه بيطلع يتكلم كده اي كلام وخلاص عشان يوهم الناس ان عنده رد. طيب ما هو انت لازم تجيب مرجع. انا تحديتك انك تجيب مرجع، ان في حاجه اسمها حرمبان ما جبتش. دلوقتي انت بتقول ان هي رتبه علميه عند اليهود، يعني انت كنت في الفيديو الاول قلت ان هي مرتبه علميه عند اليهود، قلت لك هات مرجع بيقول ان هي مرتبه علميه عند اليهود. طلعت دلوقتي قلت جبت الكلمه العبريه صح، ورحت عاملها بالعربي بالحاء، وهي الهاء اداه التعريف يعني مش جزء اساسي في الكلمه. ووضحنا ان ده اختصار لاسم موسى ابن ميمون زي راشي وزي كتير غيره. وانت كذبت وقلت ان ده تحول الى مرتبة علمية عند اليهود خاصة في المغرب، وانا اتحداك تثبت اي شيء. طبعا الفيديو الاساسي كان مدته ساعة و13 دقيقة، كان فيه ردود كثيرة وكلها الحمد لله موثقة بالمراجع، لكن هو ما قدرش يرد عليها. مش عارف ايه الحشرة اللي جاية دلوقتي يعني. هو ما قدرش يرد على اي حاجة من اللي انا قلتها في الفيديو. كل كلمة الحمد لله كانت موثقة بالأدلة. كل رده بقى النهاردة إن هو بياخد من جوجل، وإن هو ما مسكش المخطوطات. كلام ساذج جدا يعني. بغض النظر مش هطول عليكم لان الفيديو ما فيهوش معلومه، كان بس كلمه بسيطه كده حبيت ان انا افضفض معاكم واقولها بدل ما نكتبها في منشور. معلش بعد ما خلصت التصوير لقيت ان في جزء صغير في المنشور بتاعه ونسيت اعلق عليه. هو في الجزء ده كان بيقول موسى بن ميمون الذي كتب أكثر من 163 كتابا في تفسير المشنة فقط، ويحفظ التناخ والمشناه عن ظهر قلب. طبعا ده كلام كذب ودجل كالعادة، وكالعادة مفيش مراجع. ما جابلناش مرجع بيقول ان موسى بن ميمون كان حافظ التوراة او التناخ كله او المشنة، ما جابلناش اي مرجع. وانا اتحداه كالعادة انه يجيب لنا مرجع يقول هذا الكلام، ان موسى بن ميمون او غيره من علماء اليهود كانوا حافظين. هو بيدعي ان موسى بن ميمون كان حافظ التناخ والمشنة عن ظهر قلب، انا اطالبه بمرجع. وطبعا لو كان عنده مرجع يثبت بيه كلامه كان وضعه بدون ما نطالبه بيه. وانا في الحقيقة متعجب من هذه الجرأة على الكذب ومن هذه الادعاءات. لكن ده ملوش غير معنى واحد بس، ان الراجل ده بيتكلم وهو مطمئن تماما ان اتباعه سيصفقون له على كل حال. محدش يطالبه بمراجع، محدش هيبحث وراه. ابحثوا وراه، طالبوه بمرجع يثبت ان في رتبة اسمها كده زي ما قال حرمبام، وان موسى ابن ميمون كان حافظ التوراة او التناخ والمشنة عن ظهر قلب. طالبوه بمرجع وبقابلوني. وجزاكم الله خير، واتمنى ان انتم تنشروا الفيديو ده عشان اتباع هذا الشخص صديق القس بروستانتي يشوفوا الكلام ويعرفوا ان الراجل اللي هم ماشيين وراه ليس عنده اي مراجع، كل كلامه من عنده فقط، كلامه مجرد هوى ليس له اي قيمه. انتهى الفيديو. واذا استفدتوا منه اضغطوا لايك وانشروا المهتمين تعمل فائده، ولو حابين تدعمونا ممكن من خلال بيترون، الرابط في وصف الفيديو. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم. استنوا كده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.